السلام عليكم، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم البنات جبت لكم موديلات جديدة في القطيفة، موديلات يهبلوا يهبلوا، ان شاء الله يعجبوكم. موديلات عراسي تعرسي فيهم، دوك ان شاء الله يعني هنا جايين لعطلة الشتاء تحتاجي هذو الموديلات. المهم اذا عجبوكم اكتبوا في الفيسبوك موديلات القطيفه، راح يخرج لكم هذو ويخرج لكم ثاني les pages منين تكومونديو. انا راني نهز فيهم للاستفادة فقط يا البنات، يعني انا ماني خياطة ما والو، بصح نحب تستفادوا كامل منها. وان شاء الله يعني يعجبوكم. ولكن قبل ما نشتركوا في القناة حبيباتي الحلوات، اشتركوا لي في القناة قبل ما نبداو الفيديو، عفوا اعملوا لي اشتراك وتفعيل الجرس والضغط على زر ال like، وخليوا لي تعليقات شمن الجبة عجبتكم ولا وش من الالوان، يعني فيهم الالوان كاملة. انا لهنا راح نشاهد في الميكرو في نفس الوقت راح نعرض لكم منا بصورة واضحة، وانتم ديروا ال capture برك وحكموا وتفرجوا وفرجة ممتعة يا البنات. هيا نبداو نروحوا بسم الله. عن الفيديو خادمته هنا. دوك يمشي راح نديروه كبير، راح نقدم هكذا الصورة به كونوا واضحين برك. تشوفوا البنات، شوفوا هذه الجبة يعني تحبي تعرسي فيها، يعني تحبي ديرها تاع دار، بصح مادامها يعني عريانة في الكتاف هي تاع، ومادام عريانة في الكتاف يعني كيما قلنا تليق الأعراس يعني أحسن. ولا كنتي في دارك وحدك لبسيها وقلشي راجلك وقلشي نفسك يا مدام. شوفوا هذو الموديلات الأخرى، هذو عراسي، ندور لكم شوية هكا. هذو موديلات عراسي يا البنات. شوف اللون الأخضر، اللون الأسود، شوفوا لهنا مخدومة ب les strass كامل في الزدر، ومنا مديرينها منا شقة في الجنب. شوفوا في اللون الأزرق تهبل والله يا القرونة. شوفوا الشقة تاعها زايدة فيها النص الله يبارك. شوفوا ثاني الذرعين les strass كامل حتى النصف الذراع. يعني عندي معلومات على الخياطة، كنت وقت فات بكري خياط ووليت حبست. شوفوا ثاني هذا في اللون، وشوفوا هذه، شوفوا ثاني هذو موديلات جدد يا البنات، هذو عراسي. شوفوا اني عاودت الفوتو برك هذيك، يعني الالوان تحفة ما شاء الله يهبلوا. هذه جبه تاع دار يعني style نمري تهبل ثانية. المهم انا جبت لكم تشكيله واللي عجبتكم يا البنات. وهذا الموديل اللي شوفوا يعني روعه ما شاء الله، موديل الفراشة. شوفوا فيه ثاني جميع الالوان. هاي الموديل راهي توري لكم. شوفوا ثاني في الازرق الملكي، ثاني هام دايرين خادمينها ب les strass هذو. وشوفوا ثاني هذه الجبة ثاني تهبل، مقاطفه royale هذه يا البنات. والاكمام مدايرينها مدايرينهم transparent الاذرعه. شوفوا ما شاء الله تهبله. شوفوا ثاني في اللون ال rose، شوفوا ثاني هذا اللون يهبل. هاي توريكم الخدمة تاع الذرعين. شوفوا في اللون البنفسجي، على اللون الفيولي، شوفوا في الازرق. يعني ما عندي ما نقول على هذو الموديلات، يهبلوا تحفة ما شاء الله، يهبلوا يهبلوا. شوفوا ثاني هذا اللون، هذه ثاني جبة يعني عراسي تعرسي فيها. شوفوا ثاني هذو الموديلات، هذه جبة تاع دار البنات. من تحت قاطفه royale ومن فوق قاطفه الهواء. شوفوا الالوان يسخفوا. هذا يسمى فيديو فيه جميع الجبب اللي جبتهم لك، يعني جبتهم لكم من الاولى. هذه هاي النمرة هذيك اللي قبل شفتوها في الفوتو، هاني جبتها لكم فيديو باش تشوفوا التفاصيل احسن. فيها جيب صغير، شوفوا ثاني في ال couleur هذا يتهبل. هذه جبه يعني تحفة ثاني، خرجوا غير كيف هذو الموديلات. ديور فيها ال dessin تاع ديور. شوفوا ثاني الخدمة تاع الاكمام، سما الخيط هذا اللي دايرينه في الرقبة ثاني دايرينه في الكم حاكمي فيه. وهذه تكون اخر جبه معانا، قاطفه royale مطروزه. هذه مسك الختام، شوف الله يبارك تهبله. شوفوا في جميع الالوان، مهم مطروزه بالميكرو. هذه هاي هذه الطفلة حاطه يعني تيك توك تاعها هاو كريستال فاشن، اللي تحب يعني تكوموندي عليها. ولا هنا نكونوا خلصنا التشكيلة تاعنا يا البنات. قطيفة simple، جبت لكم خياطة simple، وجبت لكم قطيفة عراسي، جبت لكم يعني جميع الانواع والالوان. وان شاء الله كل مرة نجيب لكم غير جديد يا البنات. وخليوا لي تعليقاتكم يعني واش تحبون نزيد نجيب لكم، تحبون نحط لكم بيجامات جدد surtout العرايس، يعني تجهيزات العرائس واش تحبوا ثاني نتوما. وخليكم بصحة وعافية. المهم ما تنساوش تشتركوا لي في القناة فقط وتفعيل الجرس باش نحط فيديو جديد يلحقكم الإشعار. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. bye bye.